السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم بفيديو جديد من قناة يوميات الدجاجة فانيلا. طبعا البطات هلا عم بيصطفوا بيستعدوا للنوم، مع انه هلا الدنيا نهار الا انهم بدهم يناموا بهالوقت. ليش ما بعرف. طبعا هذا الشي بفيقوا بالليل، لانه انا بحط لهم لمبة ليلية، فبفيقوا بالليل وبناموا بالنهار. هذا الشي خطأ. انا لا اصير اطفي اللمبة بالليل واخليهم يناموا بالليل وبالنهار يضلوا صاحيين. عم بيصطفوا هلا بدهم يناموا. هدول هن البطات. لا تنسوا تدعمونا بلايك وتشتركوا بالقناة لحتى نستمر.